السلام عليكم. اليوم تجربتنا على الشاب الفقير، الشخص الفقير، الشخص الذي يتهمون الناس بالمجنون الذي يسكن في الشارع، لكن هو يبحث على الأكل، يبحث على شيء يسد الجوع اللي يأكل بروحه من الداخل. ولكن الناس لهم المنظر، لهم الصورة، لهم الشكل، لا يقدرون النعمة الذي يعيشون فيها، وغيرهم لا يملك أي شيء منها. خلونا نشوف شنو ردة فعل الناس إذا واحد ضرب فقير قدامهم. هقول لك جابك هنا. وخ. الوسخ. وخ. جابك هنا. اكثر هنا. ما احكيلك ايش بيك؟ اخوي. اخو ولد اعرف انت شو عليك؟ ايش بيك اليوم جابك هنا؟ فقير عوف عوف. انت شو عليك؟ انت شو عليك؟ ليش علي ولد فقير ايش بيك؟ واذا فقير انت شو عليك؟ ليش علي ولد فقير ايش بيك؟ واذا فقير انت شو عليك؟ انا اريد احاكيك انت شو عليك؟ يعطيك. وشنو اعرف انت شو عليك؟ ها انت شو عليك؟ شو عليك انت ها؟ ايش بيك ويا الولد؟ تعال ايش بيك جابك هنا؟ ها؟ هاولك جابك هنا. اخوي ليش؟ طب شو عليك؟ حاجي. يا هذا الولد عرفه انت شو عليك؟ شو عليك؟ اوه طقني. هاولك جابك هنا. ها؟ ايش تريد؟ جابك هنا ولك الوسخ. جبان جابك هنا. ها؟ هاولك جابك. تعال تعال يا ولد. جابك هنا الوسخ. جابك هنا. اخوي اخي شوف شلون وسخ زباله. لا اخوي على اصلا زباله. لا اخوي على اصلا وسخ. ما عليك يا ولدي. وانت ما عليك انت شو عليك؟ انت شو عليك؟ انا اريد احاكيك. انت شو عليك؟ يا اخي عوف انت شو عليك؟ انت شو عليك؟ وخر انت شو عليك؟ عليك شو عليك؟ يا اخي شو عليك؟ كاميرا خفية. كاميرا خفية. كاميرا خفية. فلشوني. كاميرا خفية. يا مشكورين والله عليك. تعالوا ركبوا. تعال تعال كاميرا خفية تعال. كاميرا خفية. انا عارك انا حبيبي. كاميرا خفية. كاميرا خفية. كاميرا خفية حبيبي. كيف خبزة خبزة. شكرا حفظ. ومثل ما شفتوا هاي الحالة سويناها بالشارع على الفقير، وشفنا ردة فعل الناس الحلوة وغيرتهم، وحبينا هنا ويا الحجي. والله والديك حجي، الله يوفقك. راح تشوفونا بغير مقطع ان شاء الله وغير تجربة. في امان الله.